احنا ما بزيدنا غير اصرار ثبات، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نصل للكتيب ان شاء الله للمخيمات مش لاشي ثاني، يعني لانه كل الضريبه دفعتها المخيمات احنا شايفين ولا مره، كل شيء بدمر وبزيد فينا حب للكتيب وحب للوطن وحب للمخيمات، وان شاء الله هم بس احتلال، الاحتلال ان شاء الله زايل ان شاء الله زايلين ان شاء الله، احنا ثابتين ان شاء الله واولادنا واحنا وكل ما نملك فدا الوطن فدا الاقصى، احنا ما قدمنا شيء بالنسبه لاهل غزه، احنا ولا شيء، احنا الحمد لله ابن عمي الشهيد هون والحمد لله فخورين وفخورين وكلهم اولادنا وكلهم اولاد شعبنا اولادنا كلهم، احنا هون مخيمنا كلياتنا عيال كلياتنا نسائي كلياتنا قرقي كلياتنا، يعني فيش حدا غريب كلياتنا اهالي كلهم اولادنا كلهم اخوتنا الحمد لله الحمد لله كلهم شهداء ان شاء الله الى جنات النعيم ان شاء الله ان شاء الله الاحتلال الى زوال ان شاء الله.